السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هاد لا فيديو غادي نشوفوا واحد المثال ديال لي زيكزامان اللي كيتعطاو بالنسبة للوورد. دونك عامة لي كيستيون كيكون على هاد الشكل هذا. بالنسبة للسؤال الأول كيقول لك عاود تكتب يعني التكست اللي عطاك هو، يعني البروف ديالك. بالنسبة لهنايا خاصكم انهم تضبطوا، تحاولوا تضبطوا شي شويه، مثلا يعني الطريقه باش كتكتب في الكلافي انه تكون سريعه شي شويه، لانه بالخصوص الناس دابا الاغلبيه انه كيتعامل يعني ببورتابل فاش كيدوز اكبر وقت. وكاينين اللي يعني اللي محافظينش يعني الحروف ديال الكلافي فين كاينين بالضبط، وغيلقى انه عنده واحد المشكل، يعني غيضيع بزاف ديال الوقت. هذا بالنسبه للسؤال الاول. كيستيون الثاني كتقول لك مثلا انه داك التيتر اللي معطيك انك تحدد ليه واحد النوع ديال الخط معين، كيكون واحد الخط من هنايا. وإلا قال لك واحد السميه ديال شي خط، ما غاديش تمشي يعني وتبدا تقلب عليه واحد بواحد بحال هكا، ولا يعني يعطاك واحد البوليس مثلا. هنايا مثلا بادي بإغ، كتجي هنايا ديريكتومون كتكليك على هاد الفليش هذا الصغير وكتكتب إغ مثلا، وهنايا غادي يعطيك جميع الخطوط اللي هما بادين بلا لتر إغ. يعني كتكتب ديك السميه اللي عطاك هو، كتكتبها ديريكتومون هنايا وكتمشي ليه، يعني ما تضيعش وقتك تبدا تقلب على النوع ديال الخط هذا. يعني هادو هي اشارات باش تحاولوا انهم دوزوا ليكزامان ديالكم يعني بواحد الطريقه مزيانه. ولا تاي كتحدد لا تاي، كيقول لك حدد لا تاي هنايا. الاشكال اللي كيكون هنايا انه مثلا كيعطيك لا تاي تكون 16.5. ملي غنجي لهنا ما غنلقاش 16.5، عندي 16 18. شنو كندير؟ راه ممكن نكتبها هنايا، مثلا غنسيليكسيوني هاد 18 هادي وغادي ندير 16.5 وندير اونطري، ويعني كتولي عندي 16.5. بوي يعني ومن بعد غادي تخلي داك مثلا داك التيتر في السونتر، يعني كتجي لهنايا وكدير سونتري. ابخي كيقول لك التكست مثلا كذلك تكتبها بواحد النوع ديال الخط، كذلك كتمشي كتقلب عليه من هنايا وكتحددو. ولا تاي كذلك 14.5 مثلا، ما كتلقاش 14 كتكتبها هنايا 14.5. ديفينير يعني هنايا انترلين. هنايا بالنسبه راه هاد الامور كلهم فايت شرحهم في فيديوهات اللي هما سابقين. هنايا انترلين هي سباسمون دو باراغراف. بالنسبه الى بيتي واحد ليسباسمون ديال الباراغراف غادي تمشي للكرياسيون، وهنايا عندك اسباسمون دو باراغراف، ومن هنايا كتحدد ليسباسمون ديال الباراغراف اللي باغي. دونك هنا كنحاول نشرح الامور اللي ما كناش شفنا في سميتو، يعني في الدروس اللي دوزنا من قبل. عاوتاني مثلا كيستيون اخر، كيستيون 5 هنايا كدير واحد تابيلاسيون او ديبي دو دوزيام باراغراف. دونك بالنسبه راه كنت شرحت لكم في الفيديو فاش كيكون عندنا، يعني فاش شرحت لا ريغل، يعني هاد المسطره هادي، وهضرنا بالخصوص على تابيلاسيون هنايا وكيفاش كنتعاملوا بها وشنو هو الدور ديالها. بالنسبه للكيستيون الثاني، انسيري لو سيمبول، معني كيحدد لك واحد السيمبول تبدا تقلب عليه. وقلنا انه دائما هذه خذها يعني من غير ما تفكر، مع تشوف انسيري لو سيمبول، انسيري ايماج، انسيري طابلو شي حاجه، ديريكتومون كتمشي لهنايا انسيرسيون، راه هنايا فاش غادي تلقى. دونك بالنسبه للسيمبول انسيرسيون سيمبول، وغادي تقلب على سيمبول اللي انت باغي. بالنسبه لونتيت، الكيستيون السابع كيقول لنا لونتيت راه كنت شرحتها من قبل. لونتيت سواء يا اما كتكليكي دو فوا هنايا وكتكتب لونتيت ديالك، او لا كنمشيو لانسيرسيون وكنجيو هنايا لونتيت وكنختاروا النوع ديال لونتيت اللي حنا باغيين. وهنايا قال لنا انه غادي تكتب فيها اكزامان وورد فلونتيت. الكيستيون الثامن بيت باج، وقال لك هنايا غادي نكتبوا في لاغوش انفورماتيك، ولا بارتي دروات غادي نكتبوا فيها اكزامان. دونك لا ميم شوز، كنجيو هنايا البيت باج، يا اما كنكليكيو دو فوا ونكتبوا، او لا غنمشيو لانسيرسيون وغنجيو لهنايا بي دو باج.
لكن هنايا كاين واحد الامر قال لك انه يعني في لابارتي غوش غنكتبو انفورماتيك وفي لابارتي دغوات غنكتبو اكزامان. وإلا جينا وكليكينا هنايا وكتبنا مثلا هنايا انفورماتيك وبغينا نكتبو شنو قالوا لينا اخر انفورماتيك وفي دغوات غادي نكتبو اكزامان، ما غاديش تكتب لينا. وهنايا راه كنت شرحت لكم، غترجعوا الفيديوهات اللي من قبل هنايا علاش استعملنا هاد زون دو تكست باش يبقى عندي، يعني كنحركها لاي بلاصه اللي انا باغي. بالنسبه للكيستيون التاسع قال لنا de notes de bas de page qui font référence à des pièces jointes. دونك هنايا راه فايت شرحتهم كذلك، هاد الامور كلهم فايت شفناهم. بالنسبه للريفيرونس كنجيو هنايا ريفيرونس وكنديرو انسيري اون نوت دو باج، هنايا مناش كنخدموها. الكيستيون 10 قالوا لنا créer un numéro de page qui commence par 15. la même chose في de page كنجيو وكنموديفيوها وباش يعني تبدا لا باج ديالنا من 15. وبالنسبه للسؤال 11 قال لنا enregistrer le document dans le bureau avec votre nom et prénom. دونك هنايا كتبقى يعني كالعمليه الاخيره هي كدير لونغيسترومون وغادي نشوفوها. دونك بالنسبه لي كيستيون اللي كيتعطاو يعني عامه غادي تلقاو لي كيستيون بحال هكا. شنو ممكن يزيدك؟ يعني الامور اللي وكنا شفناهم، يا اما غادي تخدم ببوبلي بوستاج وراه كاين الفيديو ديالو خاص اللي شرحت لكم كيفاش انه تخدم ببوبلي بوستاج. الحاجه الثانيه ممكن يقول لك انسيري واحد الطابلو، يعني تخدم بواحد الطابلو، ولا ميم شوز راني شرحت لكم الطابلو كيفاش تخدم به، او لا واحد ليماج حتى هي شرحتها لكم وكيفاش نتحكموا في ليماج وما يبقاش عندنا المشكل ديالها. دونك بالنسبه لونغيسترومون، قبل من لونغيسترومون واحد القضيه نردوا ليها البال، انه دائما هنايا في الفوق راه كتكون عندنا السميه ديال هذا الدوكيمون هذا، يعني السميه ديالو شنو سميناه اكزامان وورد. دونك بالنسبه لينا حنايا راه قالوا لينا سميه يعني سميه بالسميه ديالك والكنيه ديالك بلا نون اي برينون. دونك بالنسبه لونغيسترومون فاش كنبغيو نديرو لونغيسترومون كملنا غادي نجيو هنايا فيشي بحال ما هكا وكنديرو اونغيستري سو وكنحددو البلاصه فاش حنايا باغيين يعني نديرو لونغيسترومون ونجيو لهنايا ونديرو بيرو اي ابري يعني كنكتب هنايا لو نون او البرينون ديالك، يعني السميه ديالك والكنيه ديالك عندك تكتب نون برينون. هنايا كنخليو التيب يعني الصيغه ديال هاد الدوكيمون هذا، واش بغيناه يبقى دوكيمون وورد او لا. هذه مهمه دوكيمون وورد 97 2003. هذه بالنسبه الا كنتي انت خدام مثلا بواحد الفيرسيون، يعني بحال ما حنا دابا خدامين بالوورد 2013، لكن الا كان واحد الشخص اخر خدام بواحد الفيرسيون اللي هي قديمه ممكن يا اما ما غاديش يتخدم ليه او لا غيلقى بعض المشاكل الا كنتي انت زدتي بعض لي زوبسيون وهو ما عندوش. دونك باش تقرا الدوكيمون ديالك في جميع يعني لي فيرسيون اللي كاينين كتونغيستري بهاد الصيغه هذه. وبالنسبه ممكن انك تخليه بي دي اف او لا فورما ار تي اف او لا فورما يعني يولي يكون واحد دوكيمون اللي هو اكس ام ال. دونك على حسب الصيغه اللي انت باغي. دونك من هنايا ابري كدير انغيستري. نشوفوا واحد الامر اللي مهم هو يعني فاش كنبغيو نديرو امبريمي. فاش كنبغيو امبريميو فكنجيو لهنايا يعني كنبقاو فيشي وكنجيو الامبريمي بحال ما هكا. هنايا كنحددو شحال ديال لي كوبي اللي حنا باغيين. مثلا هاد ليكزامان هذا انت مثلا باغي تعطيه للتلاميذ ديالك مثلا، فهنايا ممكن يعني دير 30 مثلا باش تخرج لك 30 كوبي مره واحده. بالنسبه لهنايا امبريمونت، هنايا كنحدد لامبريمونت اللي عندي اللي يعني اللي مكونيكتيا مع لورديناتور باش خدام.
بالنسبه لي بارامتر عندي امبريمي توت لي باج، يا اما الا بغيت نامبريمي كاع لي باج اللي عندي، مثلا الا عندي واحد الرابور او لا يعني فيه مجموعه ديال لي باج، فهنايا كنقول ليه واش امبريمي ليا كاع لي باج او لا امبريمي لا سيليكسيون، هذه ما مخدماش عندي دابا، ولا امبريمي لا باج اكتيف، يعني ديك اللي هي اكتيف هنايا هي اللي غادي نامبريمي. اللي مهم عاوتاني كتر هو من هنايا كنحدد ليه يعني اشنو النوع ديال الورقه فاش غادي نامبريمي، يعني كنحددها لامبريمونت، يعني على العموم يعني الاوراق باش كنخدمو هما A4، يعني كنخليوها A4. بالنسبه لي مارج ممكن نعاود نحددهم من هنايا، لكن من الاحسن تكون حددتيهم من قبل. وبالنسبه مثلا عاوتاني الا كنتي هنايا هاد باج بارفاي، هنايا كنحددو واش بغينا كل باج، يعني كل باج تكون عندنا في واحد الورقه، اولا باغيين جوج ديال لي باج يكونوا عندنا في واحد الورقه. وغادي تشوفوا هنايا من خلال هذا نقدروا نقولوا لوغو او لا رمز، يعني من هنا غادي تفهم الامر. يعني جوج هنا جوج ديال لي باج باغ فوي، او لا بغيتي 4 او لا 6 ولا 8 او لا 16 لصحاب النقله. يعني هاد الادوات هادو راهم مهمين بزاف. اذا هنايا بزاف كنخدموا ب enregistrer سو. اشنا هو الفرق ما بين انغوجيستري و انغوجيستري سو؟ انغوجيستري هي فاش كنكون خدام مثلا وحليت داك الورد، يعني كان من قبل دار ليه لونغوجيسترمون، يعني انغوجيستريتو من قبل وجيت وموديفيت فيه شي حاجه ودرت ليه وغادي نعاود ندير ليه انغوجيستري. بالنسبه لانغوجيستري سو هي الا باغي نعاود نانغوجيستريه في واحد البلاصه اخرى. هذا هو الفرق ما بين انغوجيستري و انغوجيستري سو. شفنا امي مهمه اكسبورتي هنا كنحددو منها مثلا الا بغيت هاد الورد هذا، يعني هاد الكتبه هادي نردها يعني بي دي اف. هنايا كنجي الاكسبورتي وكندير كريي بي دي اف، كنكليكي عليها دونك وكيرد عليا بي دي اف. وهذه نصيحه دائما الا كنتي خدمتي شي حاجه في الوورد وغادي مثلا باغي تخرجها، خصوصا فاش ما كتكونش عندك لامبريمونت في الدار، يعني كتديها للسيبيره ولا شي مكتبه، ما تديهاش ما تديش داك الدوكيمون ديالك يكون وورد، ولكن ردو بي دي اف، لانه ممكن الا انت قاديتي الوورد ديالك مثلا نرجعو قاديتي الوورد ديالك بهذا الشكل، اختاريتي مثلا واحد بوليس معين لي مارج حددتيهم بالطريقه اللي انت باغي، لكن فاش غادي يمشي هو يعني داك اللي غادي يخرج لك امبريمي لك يعني الورق ديالك، هو غادي يكون عنده الوورد يعني ما فيهش نفس لي مارج اللي عندك نتايا او لا نفس البوليس، دونك بهكا غادي يغير لك ديك الخدمه اللي كنتي خدمتيها انت ولا بالطريقه باش باغي تخرجها. دونك دائما حاول انه تخليه يكون هنايا اكسبورتي، ديرو بالصيغه ديال البي دي اف، بهكا غادي يخرجوا كما هو. دونك كنتمنى انني نكون شرحت لكم مزيان يعني الوورد و وتكونوا فهمتوه، وحاولوا انكم تطبقوا يعني كاع الامور اللي كنا شفناهم حاولوا تطبقوهم. وبهكا يعني بهاد الدروس هادو اللي هما بساط، راه يعني الناس اللي غادي مثلا غادي يكتب السي في سميتو غادي يكتب بانه كيخدم الوورد في السي في ديالو، فانطلاقا من هاد لي فيديو هادو اللي شرحنا غيولي كاتبها وهو عارف راسو انه عارف مجموعه كبيره من الادوات، تقريبا جميع الادوات اللي غادي يحتاجها فهو عارفهم حاليا على الوورد، وما يكونش كاتب مثلا الوورد في السي في ديالو هو ما كيعرف عليه والو. شكرا لكم وكنتمنى لكم التوفيق.